عندي زبيب، كل حاجة عندي كده اهو، بصل، فصين ثوم اهو، بدوب الثوم والبصل الاول، بعد كده انزل اهو جزر، زي ما بناكله في المحلات وبالشيء الفلاني. بس خلاص، عشان خاطر ما نعامش اكتر من كده اهو كده، نطلع الخشن، نطلع بقى نتبل ونغرف، نتبل ونغرف، ادي اهو عندي هنا شوية زبيب، شوية عسل نحل، شوية مايونيز وملح وفلفل اهو، نقلب بقى كله ونصلي على النبي. ده الكولسلو اللي احنا بنجيبه من الشيء الفلاني وبتاع، وانتوا عارفين بتجيبوه منين، بس مش بالجمال والحلاوة دي. اشيل بقى كل حاجة من هنا عشان ايه، احنا خلصنا، يبقى نروق كله مع بعضه، نشيل كله اهو. نشيل الماكينة ونشيل كل ده، يلا نروق. لسه هنغرف بس الكولسلو. صلى على حضرة النبي. حبيبي يا سيدنا محمد، ده الجمال كله والحلاوة كلها اهو، وما نروحش نشتري